احنا فريدون مسلم ابو الطفل اللي الروس ضربوها، جايين مثل الصاروخ، مستعجلين جايين بعكس السير. وبعد ما ضربوا بده يهربوا، كان بده يهربوا على العالم اللي هي خلق هنيك، قطعوا عليهم طريق. بعد ما قطعوا عليه طريق شالوهم، وصلوه على المشفى. خبروني قال ابنك بالارض. وقت جيت لهنيك يعني ما شفته، اخذينا على المشفى. شلون ما وصلنا على المشفى وانا والولد اثنيناتنا يسحفونا على الشام، كل واحد بيسحف، يسحفونا على الرقه. وانا بدي يعني جايين بعكس السير. لو كان جايين النظاميين معلش، بس جايين بعكس السير، قافله كامله قافله كامله، يعني شيء 6 7 سيارات، كله هذول السلاح الثقيل معهم. وهذا اللي انا بطلبه، يعني لازم بيكون بياخذ عقابته. وضع الطفل هلا حاليا وضع الطفل مستقر شوي بحسب الدكاتره. قالوا لي يا يبقى هون بالمشفى او تاخذوه عيان على الحلب يا على الشام، غيره يعني ما فيني، ما اعطونا شيء جواب لحد الان دكاتره. يعني رحنا اخذنا على تصوير مدني وكل شيء، ولحد الان في درز وما بعرف كسر وشو، يعني في عم بيتألم الولد من الصدر وتحت كله جسمه. هلا رجله ما فينا كنا نصوره، ما نقدر ننزل البطرون منه، كله مضروب، رجله يمين وصدره. والحوض عم يقول في مشحور شعر، حوض البول. وضعه خطير جدا.